تتزوج براجل وليلة الدخلة تقول له اسمح لي انا ما كنتش عارفاتك بلي طويل، ياه وطويل هذه واش نديروا له؟ نقطعوا له رجليه، نقطعوا له رجليه باش يعجبك. تتزوج براجل ومن بعد تقول اسمح لي انت ما تشبهش لراغب علامة، تحوسي على راغب علامة، قول له اسمح لي انت ما تشبهش لكريستيانو، روحي عيشي مع كريستيانو، على جاية تعبي في الراجل هذا كريستيانو، تحوس على كريستيانو، لا حول ولا قوة الا بالله. احنا في الجزائر هنايا ملي كنا صغار يعلمونا باللي الزواج هو القفص الذهبي، القفص الذهبي، القفص كاع ماشي مليح، تاع ذهب ولا تاع حديد ولا تاع حطب ولا مخدوم السلك، يا القفص الذهبي غير نحيوها، نحيوها ما تزيدوش تعبروا بها. الزواج سنة، ماهوش قفص ذهبي، حاجة سنة حبوا يردوها حبس.